يا قلت لك شحال من مرة ما تعبيش روحك بزاف، اخدمي واش تقدري وكي تعيي حبسي. الله يزين ياماتك يا وليدي، واش نقول لك؟ نقولها لك قليله عليك. ما تقولي والو، انا لو كان جيت ليا ما تجيش كاع. وقعدي في دارك والشهرين تاعك تلحقك. على بالي يا وليدي، درت كلش على جالي، واش راح ندير بلا بك؟ ما درت والو، بقى على خير خالتي. بسلامه وليدي، بسلامه. يا مسواعد سوق يا تونس الخضراء.